السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناة القاطع للأسماء. لا تنسوا الاشتراك في القناة ولايك وشير للفيديو. مقدم الحلقة حسام شاكر، مشاهدة ممتعة. معنا اسم نرمين. اسم نرمين هو من الأسماء التي يطلق بها الإناث من دون الذكور، وهو اسم مركب من نرمن، وهذا الاسم يعني الناعم. معنى اسم نرمين في اللغة العربية. اسم نرمين هو من الأسماء التي تعود أصلها إلى اللغة الفارسية الجميلة، وهو يعني الزهرة البيضاء، ويعني أيضا الفتاة ذات الرائحة الطيبة. معنى اسم نرمين وشخصيتها. اسم نرمين وما يحمله من معنى الناعم ذات تأثير إيجابي جميل من شخصية حاملته، في تعد فتاة ذات شخصية رقيقة وناعمة جدا، وهي تتميز بأنوثتها وجمال مظهرها الخارجي، فهي ذات شخصية جذابة تجذب الجميع من حولها. صفات اسم نرمين. تتصف حاملة اسم نرمين بالكثير من الصفات، والتي تجعل منها فتاة رقيقة وهي مرهفة الإحساس، كما أن هذا الفتاة فتاة أنيقة في ملبسها، ولها ذوقها الخاص الذي يعجب به الجميع، وهي فتاة تحب الفن وتهتم كثيرا به وتعشق الحفاظ على المقتنيات القديمة. ومن الصفات التي تميزها أيضا أنها تعد فتاة متقلبة المزاج وصعبة المراس، وهي فتاة تميل للقيادة وشخصية. شكرا للمشاهدة، ترقبوا الفيديو القادم خلال ساعات، ولا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتكبر عائلتنا بتواجدكم معنا. كان معكم حسام شاكر، ودمتم بخير.